هذه 7 سنين ولا ربما كنا في 300 مليار دولار احتياط، أصبحنا في 57. قادرين نشدوا بها اليوم إذا كان بهالتصرفات يحبس التبذير ويحبس، نشدوا بها سنة ونص، سنتين بلا مشكل. ولكن لازم الذهنيات تتغير، اللي يبغي يربح يربح طول الزمن. ده هو، ماهوش الربح السهل هذا.